جديده. شكون اللي تبدا فينا؟ سلمى هي اللي كتقول لنا شنو نديرو مورا الكاميرا. واحد. جوج. خسران، خسرت هي الاولى. واخا، كولي الى عمرك خرجتي مع ماما ولا بابا الله يرحمه بلا ما تقولها هي تقاويتو، ولا خرجتو درتو وانا ما فخباريش؟ هادي راه انت اللي درتي، هادي انت اللي درتيها. متاكده؟ اه. يعني ما غتاكليش؟ Non. يلا نسيه. كولي اذا عمرك خبيتي عليا شي حاجة باش ما تضرنيش. لا. انا متاكده. لا، مشكلة، عندي واحد ال question كيشبه لهذا. لا، ما كاينش. متاكده؟ متاكده. كولي الى عمرك، تقريبا نفس هذاك السؤال اللي طرحتيه غير هو بصيغة اخرى، كولي الى عمرك شي واحد في صحابك ولا من العائلة قال شي حاجة خايبة عليا وما قلتيهاش ليا باش ما تقلقش ولا يبقى فيا الحال. شكون؟ دابا ال challenge واقيلا ما فاهماش، خصك تجاوبي بلا ما تبرري. كولي الى عمرك تمنيتي انك تكوني بوحدي، ما نكونوش توأم، باش تبقاي مميزه، كتحسي دابا بحال منك ال copie؟ بالعكس بالعكس، دابا كنحس براسي مميزه. عجبني الثقة في النفس ديالك. سؤال. لا، فاش كتغيري مني فاش كنبوس ماما، ما كتمناش تكون معايا. وراسي ما كتبوس ماما وكنغيرو منها بجوج وكنمشيو. سؤال ماشي في محله، ماشي مشكل. كولي اذا عمرك خديتي ولا كنتي باغا تاخدي شي قرار وما خديتيش حيت ماشي في مصلحتي انا، ولا عارفه غنتقلق ولا شحال بحال. طولتي في التفكير. سلمى كضحك، silence يا مورا كاميرا. ناري، انا دايرة بحال داك الاطرش في الزفه هي انا. قولي الا عمرك جاوبتي بلاصتي في التليفون حيت الصوت بحال بحال ولو PC داك اللي كيهضر. وانتي في خبارك؟ الا كانت انتي في خبارك انتي ما في خباركش لا، من طبيعة الحال لا. قولي الى شي مرة تمنيتي انك فاش كانوا عندك les examens في la fac انني نحفظ شي موديل ونمشي.